السلام. هذه الكماله ديال ال part الاولى اللي حطيت لكم، هذه ال part الثانية اللي غادي نعاود لكم عليها فاش ولدت. ال part الاولى عاودت لكم على الحماله ديالي كيفاش دازت وكلشي. دابا غادي نعاود لكم على النهار اللي ولدت فيه. كما قلت لكم في part الاولى انه انا ديك ال période كامل اللي كنت كنتسنى فيها نولد، كان كيجيني الحريق، كان كيجيني الحريق خايب بزاف. كنقول اليوم غنولد، غدا غنولد، من النهار اللي غادي نولد فيه جاني واحد الحريق في شي شكل. كان بنهار السبت، مازال عاقله، كنت خارجه انا وماما كندورو هكا، كندورو هكا، كنتمشى. كنت كنخرج ديك الايامات بزاف كنتمشى باش هكا زعما تجيني الولادة سهلة وداكشي. المهم راكم عارفين داك النهار. المهم كنت خارجه كنتمشى كنتمشى كنتمشى، واحد شوية كنحس بواحد الحريق في شي شكل، كنحس الحكاك كما تيقولوا، الحكاك ديالي كنسمعهم تيديروا غج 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 غج، تنسمعهم بحال شي جوج عظام كيتحكوا هكا، بحال كتحكي شي جوج عظام هكا وكتسمعيهم. كنقول ماما، راه ماما ها شنو تنحسوا، شنو راه هادشي؟ راه واحد الحريق، ماشي الحريق ديال الولاده، ماشي الحريق ديال الظهر، ماشي الحريق ديال الكرش، ماشي هذاك الحريق بالضبط. عاشر كتحسي بحال واحد جوج ديال العظام ديالك كيديروها غج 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 غج، مع ال bébé نزل لتحت بزاف وتقل عليا ودار ليا pression لتحت، وبدا داكشي بدا تيتحك هكا، دوك الحكاك تيديروا غج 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 غج. قلت لماما راهني كنحس بواحد الحريق خطير، راه ما نقدرش انني نزيد خطوة وحده. خدينا طاكسي. ماما قالت لك صافي غادي تولدي دابا. ماما تخلعت بزاف، قالت لي دابا غادي نديك لاقرب سبيطار كاين هنا وديك الساعات شوفي شنو غادي يقولوا لك. مشينا لاقرب سبيطار ديال الحومه اللي كان تما. ملي مشينا دخلنا، كانت واحد la sage-femme تما déjà كتعرفها ماما وداكشي. قلباتني، شفتني وداكشي، قلباتني، قالت لي شوفي، قالت لي انت راكي مستحيل انك تولدي normal، راكي ما غاديش تولدي normal نهائيا، حيتاش عندك الحكاك مزيرين بزاف، ما غاديش تولدي normal. المهم انا كنشرح لكم هكا التفاصيل باش تفهموا. قالت لي صافي غير سيري دابا عند الطبيبة ديالك باش تولدي césarienne، حيت راكي ما غاديش هذا وما كاينلاش زعما تبقاي كتصبري بهاد الحرق هذا. وانا صافي راني في التالي ديال الشهر ديالي، صافي راني قريبا نولد. كان داك الساعات le 11، انا ولدت le 11 جونفي. المهم عيطت للطبيبه، غير خرجت من عندها عيطت للطبيبه، قلت لها ها شنو ها شنو شنو، انا فيا الحريق وها كيفاش وكيفاش. المهم عاودت لها هادشي كامل اللي قلت لكم. قالت لي دابا نتلاقاو في la clinique. سيري، قالت لي دابا نتلاقاو في la clinique، يعني خصني نهبط ما بين دار ماما و la clinique تقريبا واحد ساعة لا ربع نص ساعة هكاك. قالت لي دابا اجي. صافي انا تخلعت بزاف، ما عرفتش شنو غادي ندير، واش غادي نمشي غادي نولد ولا غادي نمشي غير غادي تقلبني ولا، حيت هي ما قالتش لي اجي نشوف، ما عطاتنيش شي حاجة زعما هكا. قالت لي غير، قلت لها شنو شنو، قالت لي انا دابا نتلاقاو في la clinique، قالت لي انا غنسبقك دابا نتلاقاو في la clinique. صافي ما كنتش عارفه واش غادي نمشي غادي تشدني نولد ولا غتمشي غير غادي تقلبني وغتقول لي شنو كاين، حيت انا ولدت نهار السبت وكان عندي نهار الاثنين rendez-vous معاها، يعني انا كنت كنبقى غير نهار ولا يومين وغادي نمشي عندها، وعاد غادي تقول لي la décision الاخرى واش غادي نولد بالفتيح ولا غنولد normal ولا، فهمتي؟ يعني انا كان باقي خصني غنولد حتى le 20، حتى le 20 جونفي، وانا ولدت في le 11، يعني ولدت قبل تقريبا بشي 9 ايام. المهم صافي مشيت هبطت مشيت للدار. صافي بقيت غير جالسة كندور، ما عرفتش شنو غادي ندير. تخيلوا انا مشيت للدار مع شي 5، مع شي 6 هكاك 7 كنت في الدار، وبقيت جالسة غير كندور كندور كندور، ما عرفت واش نمشي ولا ما نمشيش، وفيا الحريق وكنتقطع وما صافي ضغط وخفت خفت خفت بزاف وما عرفتش شنو غندير. صافي مشي، سمحوا لي، مشينا هبطنا la clinique. تخيلوا اننا كما قلت لكم راني ما ديت حتى شي حاجة من دوك الحوايج اللي انا جامعه من شهري الثامن، وانا جامعه دوك الحوايج في la valise وجامعة كلشي، راه partagé معكم في تيك توك، جامعه كلشي وانا ما ديت حتى شي حاجة من داكشي. شنو غادي ندي؟ غادي ندي ال sac ديال ولدي وماما اللي تفكرات انها هزاتو حيتاش فيه ال dossier، حيتاش فيه داك ال dossier كامل دايرة تما، وهزاتو هي غير حيتاش تفكرات ال dossier. وانا ما ديت حتى شي حاجه، ما ديا حوايجي، ما ديا والو، غادا كما انا داكشي اللي لابسه غادا به. دار بالخير انا ماما تفكرات داك ال sac هزاتو غير حيتاش فيه ال dossier، هو فيه حوايج ال bébé وداكشي كامل ديالو جامعه تما. صافي مشينا هبطنا la clinique وانا فيا الموت ديال الحريق. مشينا دخلنا. صافي دخلت لعندها لهذا، قلبتني، قالت لي راه بصح عندك هذا، درت لي داك الراديو، قالت لي راه ما غاديش تقدري تولدي normal. الا بغيتي تغامري انك تولدي normal غامري، mais الا وحل ال bébé في هذا راه غادي تحملي المسؤولية ديالك وغادي ندوزوك césarienne en urgence، يعني اللهم من دابا نيت دوزي césarienne بلا ما تعذبي جوج الخطرات. قلت لها الطبيبه: انت اللي متبعة الحالة ديالي وانت اللي عارفه وانت اللي غادي زعما الحالة ديالي انت اللي عارفه. قالت لي راه زعما ما كاينلاش تعذبي جوج الخطرات، اللهم من الاول زعما دوزي césarienne. صافي نط غادي نلبس حوايجي باش غادي نمشي في حالاتي، على اساس زعما عاد غادي تعطيني فوقاش انا غادي ندير césarienne، يعني واش غدا، واش زعما حتى الاثنين ولا. صافي وهي تقول لي: شكون اللي معاك؟ قلت لها: معايا ماما وبابا. كانت معايا ماما وبابا. قالت لي: سيري قولي لهم يقيدوك، زعما يسجلوك الفوق باش انك غادي تولدي دابا. قلت لها: غنولد دابا؟ قالت لي: اه، دابا غادي تدخلي ال bloc. ايوا اجيو تشوفوا واش منك يبكى، واش منك يسخفوا، واش منك يا نديب. كنبكي، تخيلوا خرجت عند ماما كنبكي، كتقولي: ويلي مالكي مالكي؟ ماما تخلعات حتى شي حاجه. كنبكي، اش منك يبكى ونديب. تخيلوا انا ال tension طلع ليا ل 15 وما بقاش يهبط بقوة الخلعه. صافي قلت لماما، طلعت سجلني وداك الشيء، لبسوني داك الحوايج وداك الشيء، جلسوني في داك الكرسي باش غادي ندخل ال bloc. كنبكي كنبكي كنبغي، ما بغيتش نسكت. وانا ولدت في هذيك ال période ديال، الى عقلتو، ديال كانت ماتت واحد ال influenceuse، كانت ولدات وماتت في الولادة ديالها، وكانوا ماتوا بزاف ديال، كانوا ماتوا شي ثلاثة تقريبا في واحد يمكن في شي حاجه، يمكن في كازا، في شي clinique في كازا. المهم كانت واحد ال période كان ماتوا فيها بزاف ديال les mamans مساكن، الله يرحمهم يا ربي ويوسع عليهم. وانا كنت خايفة بزاف، كنت خايفه. ملي شافتني الطبيبة بحال هكا قالت لي: غندير معاك واحد الحاجه، غادي تجلسي هنا وما غاديش تحركي وغادي تشوفي زعما اللي دازو قبل منك ولدو. وكيبقاو يدوزو هكا حدايا وكتبقى تقول لي: يلاه سوليهم، داز كلشي مزيان؟ كنقول لهم: واش ولدتو مزيان؟ واش داكشي؟ واش ما تقصحش؟ دابا انا كان كيجيب لي الله راه الا غادي يفتحوا لي راه غنحس بديك الفتحه، راه غنحس بداك هكا زعما غيشرقوا لي الحمي، غنحس بها. وبقيت كيضحكوا عليا، تيبقاو يقولوا لي راه، وكنبكي بحال شي بنيه صغيره. تخيلوا ان دوك اللي تما كلشي تيشوف فيا. المهم الحمد لله داز كلشي بخير وعلى خير. عيطت لراجلي، المهم هادشي كله راني التواصل مع راجلي. قلت ليه راني، حيت هو ما كانش معايا، قلت ليه انا راني صافي شدوني غادي نولد وهذا. صافي باش كان هو خصو ديك الساعة نعلمو باش هو يجي يشد الطريق ويجي عندي، حيت كما قلت لكم بعيد عليا تقريبا ب3 سوايع ونص. صافي دخلت لل bloc. une fois دخلت لل bloc نسيت راسي واش انا داخله نولد، انا صحابت لي داخله شي جماعة ولا شي حاجه. باش كنقول لكم البنات، اختاروا الطبيب اللي غادي تولدوا، اللي غادي زعما تولدوا عنده، اختاروه بعناية بعناية بعنايه باش دوزو ديك ال période اللي غادي تولدوا فيها وديك ال période اللي غادي تجلسوا فيها في ال clinique باش دوزوها مزيان. انا راه من الاحسن الحوايج اللي درت في حياتي هو انني اختاريت الدكتورة ساره ومهدي هما يولدوني. صراحة دازت واحد الولادة خاصة واعرة واعرة بزاف. المهم دخلت، ايوا واجي تشوفي هذاك الطاقم ديالها وداك الضحك وداك النشاط وداك التزغريت. تخيلوا انايا انا كيفتحوا لي راه كيجبدوا ال bébé وداك الشيء، وانا دايرة بحال هكا والسيروم في يدي وداك الشيء كامل، وهما طالقين الحاجة الحمداويه كيغنيو. تخيلي انت كيفاش غادي تحسي بداك الجو، والطبيبه ساره كتغني كتغني ليا. عرفتي راه واحد الجو، دوزت واحد الجو غزال بزاف. ما حسيتش براسي حتى مدوا لي ولدي من فوق داك الاخر كيطلع ليا بحال هكا. قلت لهم: صافي ساليت؟ وقالوا لي: صافي على سلامتك نوضي. ما حسيت براسي عاوتاني حتى صافي لقيت راسي تغرست، نوض صافي راه مطلعينيش. ما حسيتش براسي، دازت واحد الولادة سهلة بزاف. وحاجه اخرى، حتى ديك الابره ديال الظهر اللي زعما اللي تخلعوا منها راه والله ما كتقصح. المهم انا بعدا ما حسيتش بها نهائيا. انا كنت جالسة بحال هكا، قالوا لي: حني ظهرك شي شويه، حنيت ظهري، صافي بقاو تيهضروا معايا. بقات ساره كتهضر معايا هادي شويه، ويقول لي واحد البناج، مازال عقل عليه، تونسي، جا ودار لي رجلي فحال هكا وبقى تيقول لي: واش كتحسي بشي حاجه؟ المهم هو كيقول لي: انا راه كنقص لك رجليك، واش كتحسي؟ كنقول ليه: لا راه ما وانا تخلعت، كنقول لها: ما كنحس بوالو ولا شنو؟ قالت لي الطبيبه: صافي راه تبنجتي، حيت درت انا بنج زعما غير النص. قالت لي: صافي تبنجتي. قلت لها: صافي؟ قالت لي: صافي. قالت لي: صافي تكيت. داروا لي داك، المهم راكم عارفين داكشي. صافي الحمد لله دازت ساهله مهله، ما حسيت حتى شي حاجه. صافي طلعوني لل chambre ديالي، كانت ماما déjà كتسنى. المهم انا ولدت في clinique اكديطال كاين في فاس، كما قلت لكم راه في تيك توك غتلقاو كلشي. ولدت في clinique اكديطال كاين في فاس، صراحة غزال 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 بزاف، لا من ناحية النقا، لا من ناحية ال service، لا من ناحية كلشي، اي حاجه. المهم انا راه كما قلت لكم اي حاجة دويت عليها راه غادي نحط لكم هنايا التصويرات. دازت الصراحة غزال، احسن 3 ايام دوزت في حياتي هي ديك 3 ايام اللي دوزت في la clinique. صافي انا ولدت تقريبا مع ديك 9:30 هكاك 10، كنت صافي ولدت وساليت وطلعت لل chambre ديالي، جلست واحد شوية وجابوا لي ولدي. لبسوه الحوايج وداك الشيء. كما قلت لكم ديت ال sac، mais انا كنت لابسه غير داك الاخر اللي كيلبسوا، ديك الطابليه ديالهم سميتها. صافي ما كنتش لابسه حوايجي، حيت اصلا الليلة الاولى ما كتلبسي حتى شي حاجه، وانا اصلا ما جايباش معايا حوايجي. صافي حتى جا راجلي، جا شد الطريق وجا داز للدار عند ماما، جاب ليا la valise ديالي وداكشي ديالي، وعاد جابهم ليا وجا عندي. صراحة كانت فرحه زوينة بزاف، كما قلت لكم اول مرة غادي تشوفي ال bébé ديالك من مورا 9 شهور ديال العذاب و9 شهور ديال اللحظات الزوينة والخايبه. كانت صراحة لحظة زوينة بزاف ملي شفت ولدي، وحتى بابا فرح بزاف. المهم نحط لكم كما قلت لكم كاع التصاورات هنا، حتى بابا فرح بزاف ملي شافو، وهادشي اللي كاين. مهم دازت الحمد لله بخير وعلى خير. المهم انا راه تلفت الهضرة وما عرفتش وصلت لهاد اللقطة هذه فين شفت ولدي وشحال فرحت وشحال بكيت. صراحة دازت زوينة بزاف. الله يرزق اي محرومة ان شاء الله يا ربي تعيشي هاد اللحظة وتشوفي تانتي ان شاء الله وليدك ولا بنيتك على خير وبخير، والله يفك اي وحده كتفرج فيا حامله، الله يفكك بخير وعلى خير ان شاء الله يا ربي، وتشوفي ال bébé ديالك ان شاء الله بخير وعلى خير. صافي البنات كما قلت لكم، صافي جلست واحد شويه، جابوا لي ال bébé ديالي. المهم في هذيك النهار اللي كنقول لكم زعما من مورا ما خرجت بواحد تقريبا واحد الساعة هكاك جابوا لي ال bébé، شفتو ماما هكا، جلس معنا واحد شوية ومن بعد جاو داوه. هذيك 3 jours كاملة اللي انا جالسة في la clinique كيجيو كيديوه، هما كيرضعوه، هما كيعطيوه، كيبدلوا ليه les couches، هما كيداويو ليه السره، هما كيبدلوا ليه حوايجو، المهم كيديروا ليه كلشي. صراحة هادي اكثر حاجة عجبتني. واخا انا كانت معايا ماما وبت معايا ماما ديك 3 ايام كامله، ماشي 3 ايام، الليلة الاولى بت معايا والليلة الثانية بت معايا راجلي. مهم ولكن زعما واخا انا عندي اللي يعاونني في la chambre، ولكن هما كيديو، هما كيتكلفوا بكل شيء، كيديروا ليه كل شيء، كيجيبوه لينا، كيجلس معنا شويه، كيحاولوا يعلموني كيفاش انني نرضعو، حيت انا رضعت ولدي رضاعه طبيعيه. علموني كيفاش انني زعما نرضعو، كيعاونوك في كل شيء. صراحة واحد ال service غزال بزاف، واحد النقا، واحد مهم انا ننصحكم البنات اللي ساكنين في فاس وكتقلبوا على شي clinique اللي زوين اللي غادي تحسوا بانكم دوزتوا واحد 3 ايام في l'hôtel ماشي في ال clinique، سيروا الاكديطا اللي كاين في فاس، صراحة غزال بزاف. مهم وكانت كتجي حتى ال pédiatre حتى هي كانت كتشوفو، كانت كتجي عندي هذيك ديال التغذيه، الطبيبة ديال التغذية وداك الشيء، كانت كتقول لي شنو ناكل شنو ما ناكلش. هذيك كانوا كيجيو يديروا لي الدواء، ما كنتش كنعرف دوك الشوكات، كنخرجوا لي الشوكات كانوا كيجيو يديروهم ليا. مهم العناية غزاله بزاف، وحتى ال pédiatre اللي شافت ليا ولدي صراحة هي زوينه، الدكتور مريم اليعقوبي، حتى هي كاينه في فاس. صراحة هي زوينة بزاف، راه هي مبارطاجيها في التيك توك، دخلوا تشوفوها. الطبيبة غزاله، يلاه مشيت ديت عندها ولدي يلاه تقريبا الشهر اللي فات، كان مرض ليا. ومهم هذيك قصة اخرى حتى نعاودها لكم من بعد ونعطيكم حتى هي اشنو وقع لولدي وتردوا بالكم شنو، حيت انا كنت بت مع ولدي تقريبا 5 ايام ولا 6 ايام وانا ناعسه به في الطبيب. المهم هذيك حتى نعاودها لكم من بعد. وصافي هادشي اللي كاين. دازت ديك ال période ديال النفاس غزاله بزاف. مهم دازت période ديال النفاس ديالي الحمد لله دازت غزاله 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 بزاف، لا من ناحية ma famille ولا من ناحية راجلي ولا من ناحية la famille ديال راجلي، تهلاو فيا بلا قياس، تهلاو فيا بزاف بزاف بزاف. تفششت واحد الفشوش الحمد لله والشكر لله. اللي عنده والديه الله يخليهم ليه، واللي ما عندوش الله يرزقو الصبر والله يعطيه عوض ان شاء الله. بولد الناس هكا اللي غادي يتهلا فيكم واللي غادي يحن عليكم. صراحة زعما احسن حاجة هو يكون معاك ولد الناس اللي يتهلا فيك واللي يصونك واللي يوقف معاك كما قلت لكم في اصعب المواقف ديالك، ماشي غير ملي كتكوني فرحانة، mais حتى ملي كتكوني في اضعف المواقف ديالك. فرح معايا بزاف وجاب ليا cadeau، جاب ليا cadeau الزروره ديالي نهار فاش ولدت، فرحني. الله يفرحه ان شاء الله، والله يوقف معاه، والله يخلي لكم حتى نتوما الازواج ديالكم. صافي دوزت كما قلت لكم ال période ديال النفاس ديالي زوينة بزاف، وفي هاد ال période هادي عرفت الناس اللي يستاهلوا يبقاو في حياتي والناس اللي ما يستاهلوش يبقاو في حياتي. صراحة عرفت بزاف ديال الناس على الحقيقة ديالهم، والناس كنت ما توقعتش منهم انهم يديروا الزوين وداروه، وناس ما توقعتش منهم انهم يديروا الخايب وداروه. الناس اللي كنت انا ناوية غيوقفوا معايا ومهم بزاف ديال الحوايج، mais هما داروا العكس. وعرفت في هذه ال période هذه بانني انا كنت مدخله ناس لحياتي اللي هما ما يسواو حتى شي حاجة وما يستاهلوش، وكنت عاطيهم وقت كثر وقت زعما اللي هما ما يستاهلوش، وضيعت معاهم وقت اللي هما ما يستاهلوش. mais كلشي تيفوت والحمد لله منين كانت هذه ال période هذه باش انني عرفت كل واحد على الحقيقة ديالو، عرفت الناس اللي زوينين وعرفت الناس اللي خايبين. ومن هذيك الوقيته دابا انا اللي كنهضر معكم فيها دازت عام تقريبا وشي يامات، ما بقيت هضرت مع حتى شي واحد من هذوك الناس اللي هما اللي ما صدقوش ليا في حياتي. صافي نقطة ورا السطر، حيتاش منين انا غادي نحتاجكم انكم توقفوا معايا في واحد ال période اللي هي زوينة ولا خايبة نلقاكم معايا، ماشي واش فهمتوني كيفاش. المهم ما بغيتش ندخل في التفاصيل. ومهم الحمد لله لقيت عائلتي، mes parents، لقيت راجلي الحمد لله، لقيت خوتي، لقيت والديا، هادو هما اهم حاجة، هما اللي وقفوا معايا. ولقيت عائلة راجلي حتى هما الله يخليهم ليا. دازت واحد الولادة غزاله بزاف، ودازت واحد النفاس غزال بزاف، تهلاو فيا تهلاو فيا تهلاو فيا واحد الدرجة ما تخيلوهاش. دوزتها كلها فشوش ونشاط وضحك، والحمد لله كلشي الحمد لله كيفوت بالزوين ديالو وبالخايب ديالو، وباللي وقف معاك واللي ما وقفش معاك كلشي كيفوت. النصيحة ديالي من هادشي كامل، الناس اللي toxiques ما تخليوهمش في حياتكم، الناس اللي ما كيعطوكمش قيمة ما تخليوهمش في حياتكم، الناس اللي ما كيستاهلوش انكم تعطوهم وقتكم ما تخليوهمش في حياتكم. عيشوا مع الناس اللي يستاهلوا، عيشوا مع الناس اللي كيعطوكم قيمة وكيستاهلوا انهم يبقاو في حياتكم. الشيء الاخر bye bye. هادشي اللي كاين. نتمنى انني ما نكونش طولت عليكم، وان شاء الله باقيين فيديوهات الجاية ان شاء الله. انا بغيت غير نفتتح لكم القناة ديالي بهاد الفيديوهات هادو خفافين ظرافين. عاودت لكم على واحد ال période اللي داز الصراحة زوينة بزاف، وكانت من احسن ال périodes في حياتي. دابا الحمد لله ولدي كبر، دار عام تقريبا، وكما قلت لكم وشي ايامات مازال ان شاء الله غادي نعاود لكم على بزاف الحوايج ونقول لكم كيفاش عاوتاني دوزت هذا العام ملي كان ولدي باقي صغير، ولدي كبر، واش تبدل، واش مهم بزاف ديال الحوايج. مهم ان شاء الله مازال الخير ان شاء الله القدام. هادشي اللي كاين. تهلاو في راسكم وتهلاو في الصحة النفسية ديالكم، هي اهم حاجة، اهم حاجة هي الصحة النفسية ديالكم، ما حتى شي حاجة اخرى ما كتهم من غير الصحة النفسية. تهلاو في راسكم.